يا شوفي شو معي. خالتي جابت لها استيكرات من مصر. زوي أكثر شي بالحياة بتحب ال sticker. شوف ما أحلاهم، حلوين. شو بتحكي لخالة؟ شو بدك تحكي لها؟ وهذا كمان. في دشداشة كمان، استني اشوف لك ثاني. شو بتحكي لخالته؟ زي شو بدك تحكي لخالته؟ إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تعملوا لنا bye.